السلام عليكم يا شباب. في هذا المقطع قررت اني اسوي اقوى منطقة في سيرفر Pixel Miners. Let's go. السلام عليكم شباب ورحمة الله وبركاته. طبعا هاي الحلقة الثانية من سيرفر المتابعين، اللي ما شاف الحلقة الاولى يروح يشوفها، نزلت اول حلقة. نعم، ال IP وال port في الوصف. انتم تقولوا حاليا انت وين؟ حاليا اني بال spawn، وراح تسألون ليش انت مو يعني spawn، هذا مو هو ال spawn نفسه. فيب، انا عديت وسويت ال spawn، لكن ال spawn القديم اذا تسألون عنه طبوا اشخاص، ما اعرف، انا ما كنت موجود، اشخاص طبوا وفجروا ال spawn الاول. فيب يا اخي، يعني انا شو مسوي تفجرون ال spawn الاول؟ لكن سوينا spawn ثاني وراح نستمر بهذا السيرفر ان شاء الله. فيب، okay يا شباب، طبعا خلي اعرفكم على فكرة المقطع. فكرة المقطع راح تكون انه لازم نسوي احسن منطقة في السيرفر. هو سيرفر جديد، لكن نسوي نرتب احسن منطقة. فيب، خلونا حاليا نروح لمنطقتنا. هاي اول وحدة سايدر كرافت. فيب، هذه هي منطقتنا، ما عدلت اي شي ولا سويت شي بيها. فيب، شو تقولون، نغيرها ولا؟ والله ما ادري، خل اشوف، القي نظرة عن المنطقة وارجع لكم. okay يا شباب، طبعا القيت نظرة عن المنطقة، والمنطقة هي حلوة، لكن انا ما راح اسكن هنا. فيب، راح اسكن قريبة، واللي هو بهذا الجبل، لان اذا سكننا بهاي المنطقة لازم نشيل الجبل هذا كله. فيب، قلت اسكن على الجبل، يصير احسن وارتب واحلى. فيب، حاليا خلونا ننقل الاغراض. فيب، جيب لنا هاي. okay، ذني ما نحتاجهن، شيل الصندوق وجيب لنا هاي. نعم، شيل لنا هذا ال اي، وينها؟ okay، وجيب لنا السرير. خلوا الاغراض هسه هنا، لكن خلونا نركض نحط ال waystone في المنطقة. نعم، راح اسوي اول شي hub المنطقة. اللي ما يعرف يعني شنو hub، يعني spawn للمنطقة مالتي. خلينا نكتب. okay، سايدر كرافت. فيب، هاي المنطقة مالتي حاليا. حاليا خلونا نعدل المنطقة من هنا لين اكو حفرة. فيب، خلونا نعدل بالمنطقة ونرجع لكم. okay يا شباب، طبعا حددت المنطقة او الحفرة اللي هي هاي. فيب، خلونا نبدي ونسكر الحفرة. فيب، let's go، خلنا نبدي. كملنا هاي الجزئية. فيب، هاي صار هيش صار المنطقة. فيب، وتعدلت. حاليا اول خطوة راح نسويها وهي ال hub الاساسي في منطقتنا، يعني اللي ينتقل منطقتي يرسبن بمكان حلو. فيب، وهذا مكان ال hub راح يكون هنا. فيب، شيل لنا هاي الأداة. okay، عندي بالنهاية وجيب لنا ال waystone. فيب، هسه نبدل مكانها. المهم حاليا عوفونا من هذا الشي. فيب، هنا راح نبني ال hub، وال hub راح يكون من خشب ال spruce وغيرها. فيب، خلونا نروح نجمع الموارد. ما راح اطلع الموارد لان الفيديو راح يطول جدا. Let's go، خلونا نروح نجمع. okay يا شباب، طبعا جمعنا الموارد لبناء ال hub في المنطقة. فيب، هاي هي الموارد: خشب ال spruce، وهذا نسيت اسمه، slab، و deepslate. فيب، هذني هن الأساسيات لبناء. ال hope، واذا احتاجينا بعد راح نجيب. ف yep، حاليا خلونا نبدأ. ف yep، وين المكان حطينا بيه هذا؟ نعم، حاليا نبدأ. اول شي بدي ب slate، نحط نقطة البداية اللي هي هاي ونبدأ. حبيت هذني لان يصير متطابقة وياهن وكلش يصير حلو. ف yep، خلونا حاليا ننقص، يعني نقص. المهم، okay، 4 ب4، لازم نكبر ونسويها 5. ف yep، راح اسوي الاساس وارجع لكم لان الفيديو راح يطول كلش. okay يا شباب، طبعا سوينا القاعدة اللي هي هاي. ف yep، طلع اللون خرافي ويا ال deepslate، وكل deepslate ونوعه. ف yep، هذا هو. وراح نضيف هسه خشب ال spruce. راح تقول لي شلون راح تضيف خشب ال spruce؟ okay، راح تجيب هذا الخشب، نبدأ واحد، اثنين، ثلاثة، وهنا هم واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، أربعة، خمسة، ونكمل داير ما دايرة. ف yep، خلونا نحط خشب ال spruce. okay يا شباب، طبعا كملت العواميد اللي هن ذني بخشب ال spruce وطقيتهم بال axe، يعني قشرتين. ف yep، ارتفاعها 6 بلوكات. حاليا راح نجيب ال slab ونحط لنا هنا شوية slab على مود يطلع الشكل ارتب واحسن. ف yep، خلونا نحط ال slab داير ما داير الخشب. ف yep، خلونا نبدأ. لا يا اخي، okay، كسرها بال axe. خلونا نكمل ونرجع لكم. okay، طبعا كملنا ال hope وهذا هو شكل ال hope. ف yep، خلوكم ويا استعراض ال hope. ف yep، نفس ما شفتوا هذا ال hope طلع لكم استعراض. لكن حاليا قالوا لي منطقتك مو احسن منطقة، فقط يعني معدلة وبيها hope. حاليا راح نبني البيت الاساسي اللي راح يكون هو هنا، ان شاء الله راح يعجبكم يا شباب. ف yep، الموارد، نحتاج بعد موارد، هو هم من ال spruce وال deepslate، لكن نحتاج بعد. هو انا اصلا ما عندي اي فكرة يعني يا شباب، فما ادري، بس راح اروح ابحث في التيك توك واشوف لكم بناء ريفي وارجع لكم يا شباب. يلا مع السلامة، اروح ادور افكار واجي. okay يا شباب، طبعا حددت الارتفاع والعواميد. ف yep، حاليا خلونا نحط ال cobblestone ونمكسهن، يعني ننوعهن. ف yep، خلونا ننوعهن. أول وحدة صارت. ف yep، هنا مكان للجامع. طبعا ما لقيت أي تصميم باليوتيوب، ف yep، راح أعطيكم يعني من بالي، إذا طلع مو حلو يعني شو أسوي يعني يا شباب، ما عندي أي أفكار يعني أسويهن. ف yep، خلونا نكمل الجدار ونرجع لكم يا شباب. ف yep يا شباب، خلصت بناء البيت، قيموا لي من 10. okay يا شباب، طبعا خلصنا لهنا، خلصنا المقطع. مع السلامة، لا تنسون ال like والاشتراك. bye bye.